السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Coucou mes chéries d'amour، وش راكم؟ واش حوالكم؟ J'espère تكونوا كامل لاباس يا ربي. انا راني في نعمة والحمد لله. راني جيت وجبت فيديو جديدة فيها وصفات كالعادة، وين رحت وش درت وش لبست. راح تشوفوا معايا بزاف حوايج في la vidéo هذه، وكالعادة la vidéo تاعي راح تكون تبداكم بقهيوه بنينه بنينه وسخونه سخونه. قهيوتي المستحيل نستغنى عليها، اللي بها نحل عويناتي. وقبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم وتشوفوا وين رحت وش درت وش لبست، اول حاجة نبدا بها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجة نبداو بها هي البسملة وتعطير السنتنا بذكر الرحمن دائما وابدا. قبل ما نبداو الحاجة، سواء في الطبخ سواء في الدار سواء في برا سواء تخرجي سواء، التعطير الالسنة بذكر الرحمن هي اللي راح توفقنا في جميع المجالات وفي جميع الحوايج اللي رانا ناويين نديروهم. هنا la vidéo تاع اليوم راح تبداكم بقهوتي كالعادة. راني نشرب ونتبنن مع هذيك الحبيبة وراني كي النحلة. هنايا بعد جاب لي شوية des abats وجاب لي هذوك الجناحات تاع الدجاج، اني موت عليهم، surtout مع الدجاج piri piri بزاف بنان، سواء ب les cuisses ولا بالجناحات. انا يا نحب الدجاجة، نقولو كي تجيب الدجاجة نحب معاها هذوك الجناحات، نموت عليهم زيادة في الدار و même temps يديروا الهمه والشان. هنا شوفوا فطوري، بديت سوا غدايا، راني نفطر وراني ندير في الغدا. اول حاجة درتها هي درت la macédoine، سبقت بها خليتها à côté باش تبقى لي باردة باه نروح ندير الغدا تاعي. يعني قررت ندير شوربة فريك، راني قلت ندير اليوم شوربة فريك و même temps ندير شوية غراتان بالبطاطا و la viande hachée. وقبل ما نبدا في غدايا، اول حاجة نبدا فيها هي الجولة الصباحية للدار. هنا كما قلت لكم انا مع الليل ندير شغالاتي كامل، mais مع الصباح غير نكمل هذيك، نفوت هذيك الروتين خفوفي الخفوفي كالعادة. هنايا درت هذاك le produit chimique بزاف مليح هذا اقل، درت في لافابو في la baignoire في التواليت اعزكم الله، بزاف مليحة، surtout اللي عندها ال calcaire، سوا في الارض سوا في تواليت سوا في اي حاجة، بزاف مليح هذا ال produit هذا. شوفوا غير ديري قطرة برك وتخليها وتروحي تكملي، مثلا تروحي ديري الدار، ديري لها l'aspirateur كامل هذيك الدار، وترجعي عند هذيك تحكي حكه خفيفة وتخرج تشعل. اكيد كما راكم تشوفوا في العين راهي من المعطوبين، راهي تستنى وقتها الزوج الكريم يتكرم ويعدل ولا يجيب réparateur باش يعدلها. رانا نستناو، هي راهي دوكا راهي في عام وحاجه، non عامين، عام وحاجه تقريبا عامين وهي معطوبه وتستنى شكون يحن عليها. اكيد اي دار فيها هذا le genre تاع en attente، رانا كامل en attente. انا عندي شحال من حاجة en attente، راح يجي النهار ونعد لكم شكون en attente راهي تستنى باش تعدلها. هنايا جيت طول الغدا بعد ما كملت شغالاتي، ولازم الدنيا نخليها ورايا تفحفح باش غير ندير الغدا ونروح ندير هذاك la douche والعناية بالوجه. هنايا شوفوا كيما راكم تشوفوا درت غاتان تاع بطاطا و viande hachée fromage البيض. هنا استعملت بزاف بيض، راني درت هنا 6 بيضات parce que قلت لكم راح ندير غدا وعشاء، راني خارجه. وشكون كيما انا غير نخرج نتقهوى برا ولا نخرج ندير دوره خفيفة ما نقدرش نروح ندير العشاء، سمحوا لي déjà ندوخ مع هذيك توصلي 6 7، ما عنديش الوقت اني نبقى نزيد نخمم واش ندير الغدا ولا العشاء. Non non non، ما نقدرش ندير. انا قلت ما قلت لكم الغدا ولا العشاء هذيك déjà مع توصلي 6 ولا 7 تروحي للدار دبغي روحك، اذا تشوفي اكيد راح تكوني عرقانه parce que راكي معروضة في وسط قداه المراة والغاشي والسخانه، راح تعرقي اكيد. راح ديري دوش خفيف، راح ديري دوش خفيف، راح تبدلي قشك، راح تخبي هذاك القش تاع الخرجه، راح كيف كيف مع ولادك، surtout اللي عندها الولاد الله يعينها. انا غير فليليسه وفليليس وهكذا كي نخرج نروح on dirait كنت في العرس بالفاليزه بكلش. انا شوفوا بعد ما طاب le gratin تاعي جا بزاف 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 بنين. وهنا شوفوا اللي عندها la crème fraîche احسن، راح يجي بزاف ابن، mais هكذاك وبنين بنين بزاف مع شوربة فريك. يعني كما قلت لكم انا درت شوية بزيادة تاع غدا وعشاء. كي نروح فيها غير دوخه، غير ن débrayer ندوخ انا هكذا. وكاين بزاف اكيد كيما انا اللي ما يقدروش كي يروحوا. شوفوا عندي هذيك النسبة تاع الخمول والفشله كي نخرج ça y est تحكمني واحد la faiblesse، on dirait كنت نسيق ونغسل وانا راني غير كنت قاعدة. هنا شوفوا الكغاتان تاعي جاني بزاف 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 بنين، شهيتكم في الجنة. عندي شوفوا هنا عندي شوية سكالوب وشوية viande hachée، يعني كمية صغيرة برك، يعني viande hachée بشوية ب20 برك، وربع تاع سكالوب تمام حتى هو قليتو. شوفوا انا ما درتش في المرقه والاخر، قليتو برك وفتفتو مع la viande hachée وجا بزاف بزاف بنين. انا pour moi هذا هو طاجين جبن تاعي، parce que ما نحبش هذاك المشرب اللي فيه la sauce، ما نحبوش انا هذاك تاع la sauce وزيتون خضر وفيه المريقه هذيك، لا ما نحبوش، نحبو هكذا يكون ناشف on dirait frites omelette. شهيتكم في الجنة إن شاء الله. نتمنى تجربوا هذه الوصفات السهلة والاقتصادية والبسيطة واللي في متناول الجميع أكيد أكيد أكيد. بعد ما تغدينا وغديت أطفالي والحمد لله على النعمة، أنا مباشرة رحت للعناية بوجهي أنا، parce que أنا قلت لكم عندي خرجة. أنا جبت لكم واحد الوصفة، أنا من النوع اللي ما نشتيش نجخلط في وجهي، كما نعرفوا بلي اصحاب البشرة البيضاء بشرتهم حساسة بزاف، وانا jamais درت صراحة من هاد les produits chimiques اللي راهم في الاسواق، سواء الغالية ولا غالية الثمن، باهظ الثمن او زايد الثمن، انا ما نحبهمش و jamais استعملتهم في وجهي صراحة، من غير ال écran total. كي نخرج هكا مرات ومرات ما نديرهمش بتاتا، يعني من اللي كنت صغيرة. هذاك الجخليط اللي في الوجه اللي راح يدير لكم سواء تجاعيد ولا حبوب ولا اي حاجة راح يديروها. هنا اول حاجة شوفوا قبل ما ندير هذا الوصفة هذه، ندير التقشير بهذا الفرشة الوجه. فرشة الوجه هذه بزاف مليحة، My Beauty Tool او For You، بزاف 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 مليحة. هنا انا كيما شفتوا قلت لكم ما نجخلطش في وجهي، سواء وجهي شوفوا نغسله بالماء دافئ فقط، او ندير له صابون الحجرة. oui صابون الحجرة انا بزاف يوالمني في وجهي، ولا صابون دوف فقط، ما ندير ni غسول ni حتى حاجة. ونغسل بهذيك My Beauty Tool هذيك. شوفوا كما قلت لكم نعطيلكم الطريقة دائريه، نغسل بها دائريه، سواء شتو تنظف الوجه تاع صح، ماشي اغسلي ونحي، تنظف الوجه سواء les points noirs، سواء تفتح المسامات، باه كي ديري هذيك الخلطة ديريها على الصحة النظافة. شوفوا كيما هنايا راه مش راح تبان النتيجة الصحيحة، parce que راني ما خليتوش ينشف خلاص، لازم ينشف خلاص هذاك الخليط اللي درت فيه بياض بيضة ودرت فيه ملعقة تاع قهوة وملعقة كبيرة تاع ماء ورد. سواء شوفوا على حسب اللي عندها بشرتها جافة تماما دير صفار البيضة، انا هنا درت بياض البيضة ومرات ندير صفار البيضة، يعني كل مرة وش ندير. وجيت مباشرة هنا وش لبست هذا le pull هذا اللي جاي بال rose وال blanc وال noir مع البونطالون هذو اللي راهم tendance عام سنة وعام الاول، راهم tendance بزاف، يجيو large، شتو جايو كيما patte éléphant بزاف باهي، يجيك من فوق للوط وهو large. درت شوفوا هنايا مانيش معومه، هنا شتو درت في بالي هاد la tenue هذه ما درتهاش بكل في بالي بلي راح نلبسها، parce que انا ولفت كي نحب نخرج هكا تجيني خرجه surtout les plus proches، نحب نلبس une robe classe هكا باش نقعد à l'aise، نوض à l'aise. ما هاد les tenues هذو نلبسهم غير لعند البعيد هكا، par exemple تجيني خرجه ولا تاع نهني الوحدة ما نعرفها، يعني مش ما نعرفهاش باينة راح نعرفها، mais جاية بعيدة. mais هذه اللي راح نروح لها مرت سلفي، ولا كيما تقولوا ولا يقولوا مرت لوسي، يعني راهي plus proche بالنسبة ليا. قلت الاول راح نلبس واحد la robe خيطتها، mais تخيلتها زي وكي جاتني زي، يعني صدمة عمري. هذيك la robe شتو صدمة عمري، malgré عاودتها وجات ما كتبتش الله غالب، وجات تاع الصح، شتو جاتني تاع الصح on dirait jamais خيطت، و même هاد الخياطة on dirait jamais خيطت لي، الله غالب ما كتبتش. ما كتبتش. لبست هاد la tenue هذه. وشوفوا انا قررت كي نلبس هذيك la robe noire ندير هذا l'aubergine في عينيا في فمي، قلت راح نجي شابه تاع الصح، راح اليوم نجي poupée نطرطق الحال. الله غالب ما كتبتش، mais كي قررت اني ندير الماكياج في l'aubergine ولا غير درتو في l'aubergine مع ال rose fuchsia وجا يهبل. وشوا كاسيت شوية بال vernis هذاك rose fuchsia ودرت شوية ماكياج في عينيا هذوك. راني ما نديرش بزاف انا الماكياج، même crème Nivea فقط اللي نستعملها ولا l'écran total. شوفوا les produits chimiques هذو سوا في تاع النظافة ولا تاع العناية بالوجه والجسم، انا ما نستعملهمش بزاف. سوا شوفوا من غير crème Nivea، هذا نيفيا بزاف مليحة، سوا نيفيا ولا stick Dove ولا نيفيا، هذو هما اللي نستعملهم. ما نحبش نخلط انا بتاتا. وجيت للعرضه معاش لبستها مع هذاك le sac تاع في ال blanc و Converse في ال blanc، وهذيك la tenue جاتني بزاف classe وجيت نهبل. جيت نهبل كالعادة والعوايد، خموس عليا. نتمسخر والله، واش حنقول لكم، جيت بزاف باهيه، اكيد راح نشكر روحي، جيت نهبل. وجيت للعرضه هذه المرت سلفي اللي كان عندها دوكا presque un mois من اللي زيدت، mais الله غالب ما كتبتش انها تعرض parce que ولدها الفلوس تاعها يونس ربي يحفظه كان hospitalisé، وخلاته حتى ارتاح شوية. و même هي وجدت روحها وارتاحت parce que حتى هي زيدت، راهي تزيد césarienne كيما انا. جات دارت قهوه، شوفوا les salés هادو بزاف بزاف بنان، درت مع قدمتهم مع هذا les boissons، مع les boissons، مع لاتاي ومع هذاك les barquettes هذوك اللي بالجوزيه بزاف بنان حتى هما. يعني كليت من انا كيما قلت لكم ديما مع les boissons ناكل، كي توصل للقهوة c'est bon نشبع. و même انا يعني مانيش محبة الحلويات هذو، راني نموت غير على سلطان المائدة المقروض، نموت عليه. وهنا مع الزرير اكيد راهم في زوج لازمين في السنيوه تاع النافس. هنا les gâteaux والله ما على بالي كيفاه دايرين. la prochaine fois كي نروح راح نقولها من كل حبه تقسمهم، هما باينين باللي بنان. اكيد انا نحب المقروض فقط، يعني كليت المقروض. وكي نقعد انا ومرت سلفي وحده نقولها اذا تشربي الحليب راح نشرب معاك، ونستغل الفرصة باش ناكل هذيك المقروضه. نموت على المقروض، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا مع الزرير حنا يعني هذو هما، هي ما كثرتش parce que دارت les boissons، دارت بقلاوه قريوش وكاتو هذاك sablé Prestige، والله ولا اعلم ما على باليش وش فيه، المهم يبان بنين. والمقروض اكيد، وهذاك الكاتو تاع المكسرات. la prochaine fois قلت لكم راح نقسم لكم من كل حبه، راني راجعه. شوفوا العقبة لكل وحدة متمنية ذرية صالحة، واللي محرومة من ذرية صالحة نقولها ربي يرزقك عاجلا غير آجلا، ويا ربي ما يحرم حتى وحدة من حلاوة الأمومة ولا من ذرية صالحة يا رب. واللي عندها ذرية صالحة ربي يحفظهم وإن شاء الله يجعلهم ربي أكيد من الذرية الصالحة ويخليهم لنا يا رب. المهم ما بقى غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أشاهدكم في الجنة، إلى اللقاء في فيديو آخر منتظر نتاع يوم السبت، راهو في الطريق إن شاء الله ما بقاش ونحطو حتى هو، parce que راهي الانترنت هذا ليامات هذو راهي ثقيلة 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 بزاف، ما فهمتش علاه. نسجل ونحط الفيديو والمونتاج وهذاك، ومن بعد هي تبقى تقريبا يوم كامل باش تطلع لكم. المهم كما قلت لكم انتظروني في فيديو اخر فيه وصفات كالعادة، وراح كي نرجع اكيد راح نديكم معايا وراح تشوفوا الحلويات اللي دارتهم، راهم بزاف بنان، و surtout تاع les boissons انا نحبهم بزاف بزاف بزاف، les salés نموت عليهم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، الى اللقاء.